أهلا بكل مستمعينا في عددنا الثاني من يوميات مغاربية. إذا مستمعينا، معظم الأزواج لا يعبرون عما يدور في خاطرهم مخافة الخطأ في طريقة الكلام أو في التعبير عنه، بحيث تحل الحسابات محل العفوية، ويفصح كل شريك عن أقل قدر ممكن من المعلومات، كما لا يجابه الآخر بنظرات انتقاد أو لوم. فالصعوبة لا تزال في مناقشة بعض المواضيع بين الزوجين، وخصوصا إذا لم تكن مرضية، وتحول دون الشعور بالسعادة. ويظل الأزواج تحت تأثير العادات والتقاليد والحشومة. فإذا وجد أحدهم القدرة أو فرصة للتعبير عن مشاعره الداخلية، فلا يجد الطريقة المناسبة. فما هي إذن الأسباب الكامنة وراء هذه الحشومة بين الزوجين؟ وما هي نتائجها؟ وكيف التخلص منها؟ هذا ما سنحاول أن نناقشه هذا المساء مع ضيفتنا الدكتورة أمل شباش. مرحبا بك معنا في موسمنا الثاني. اهلا خديجه، اهلا مستمعي الكرام. انا سعيده جدا في الموسم الثاني، ان شاء الله نبداو مع ميديا ومع المستمعين كلهم. هذا يدل على المحبه اكيد اللي ربطتنا، المحبه المتبادله اكيد. والموضوع مهم جدا جدا اليوم هي الحشمه والخجل، شنو الفرق بيناتهم بعدا وكيفاش كتقدر يعني الازواج كيفاش كيتعايشوا معاهم. نعم. دونك فوالا، دونك يعني نعم. ربما دكتورة أمل، يعني الحشومة ككلمة يصعب يعني علينا أن نجد لها ترجمة تفي بمعناها، ليس الحياء وليس الخجل أكيد. فما هي إذن مواصفات هذه الحشومة بين مزدوجتين في مجتمعنا؟ يعني ما الفرق؟ أود أن توضحي للمستمعين ما الفرق بين الخجل وبين الحشومة. نعم، احنا عندنا ربما هذا هو بيت القصيد، هذا هو يعني هذا هو الاول اللي خصنا نتعرفوا عليه. شنو نعم. يعني احنا في المجتمع ديالنا كنخلطوا بزاف بين الحشومه والخجل. كان حنا الطفل الصغير فين كيكون مازال كيربيه والديه كيقول ليه اسكت حشومه. دونك كاين واحد نظره ديال الحشومه، يعني هو الاحترام. حنا في المجتمع ديالنا كيسحب لينا الواحد اللي كيحشم هو الواحد اللي كيحترم، وهذا غلط. يعني الحشومه ماشي هو احترام. الحشمه مزيانه. الحشمه شنو هي الواحد فين كيحترم داك الشيء، كيحترم نفسه وكيحترم الاخر، ما كيضرش الاخر. يعني ما كيديرش شي حوايج اللي تقدر ما تعجبوش، شي حوايج اللي غيحس بها اللي غتستفزو. والحشمه دونك خص الواحد، الحشمه ديجا يعني في التربيه ديالنا الحشمه الواحد فين كيكون مربي مزيان، يعني ما غنضرش الاخر وما غنضرش نفسي. هذا ماشي هو الخجل. الخجل حاجه اخرى. نعم. الخجل la timidité. Il y a la timidité. La timidité, c'est en principe le manque de confiance en soi. الواحد فين كيكون خجول، الواحد ما طايقش في راسه، فاقد الثقة في نفسه. يعني فاقد الثقة في نفسه. وشنو كيوقع؟ على ذكر يعني هاد الثقة، هل الثقة المتبادلة بين الزوجين عنصر أساسي في الحوار وفي المناقشة في هذا المجال بالضبط ديال؟ لا بالطا يعني الثقة بدا بالنفس. دائما كنبداو براسنا. يعني الثقة بالنفس. لا بالطا الواحد يبدا براسو، عاد ديك الساعات يقدر يتبادل مع الآخر. نعم. هذه النورمال عادي. ولكن خاص الواحد يعرف بأن لا تيميديتي يعني هو هاجس لهذيك الثقة. نعم. بين الزوجين. حيت quand quelqu'un est timide, il n'arrive pas à communiquer avec l'autre, il n'arrive pas à lui dire, il n'arrive pas à dire ce qu'il a envie, il n'arrive pas à aller vers l'autre. Donc ce qui se passe, c'est que l'autre, il se sent mis à l'écart. يعني اش كيوقع لي الواحد ما كيحس براسو بحال اللي الاخر ما فاهموش. دونك كيكون واحد التباعد بيناتهم. نعم. دونك كاين فرق كبير. يعني نقدر انا نكون كنحشم، ولكن يعني ماشي خجوله. الحشمه ماشي هو الخجل. الحياء ouais. نعم. يعني la pudeur et la timidité. نعم. C'est très différent. نعم. Mais dans notre culture, c'est vrai qu'on encourage beaucoup, bien sûr, la pudeur, mais on la mélange avec la timidité. كنخلطوا الحشمة والخجل. نعم. هذا هو المشكل الكبير اللي كنوقعوا فيه في المجتمعات ديالنا المغاربية. وماذا نحتاج لكي يعني يصبح
الأشخاص يفرقون بين هذا المعنى وهذا المعنى حتى لا يقع هذا الخلط، وبالتالي تقع يعني تداعيات اللي احنا غنوصلوا لها أكيد. نعم خديجة، السؤال في محله. أول حاجة احنا كنتكلموا عليها بعدا. إذا دور الإعلام يعني ربما هذا دور الإعلام مهم جدا، سيسهم بهذا لا بد، حيت بزاف الناس دابا غيبداو يطرحوا الأسئلة على نفسهم، كيقولوا وي سي فغي، بالحشمة ماشي هو الخجل، يعني نقدر نكون كنحشم، نقدر نكون انا عندي الحياء كنحشم يعني، ولكن فاش نبغي نعبر على الاحاسيس ديالي ولا نعبر على داكشي اللي بغيت، نعم. غنقدر نديرها، حيت الخجل ما غيخليهش يديرها، ولكن الحشمه تقدر تخليه، حيت راه فرق كبير. واساسي يعني هذه النقطه هذه. طيب دكتوره امل، هناك بعض السيدات دائما في هذا المجال ديال الخجل كيحسوا بهذا الخجل او الحشومه في طلب المال مثلا من ازواجهم. لماذا يعزى ذلك؟ يعني شنو السبب؟ طلب المال يعني على حسب، يعني لكانوا يعني الازواج، يعني بحال قلتي السيده ما كتخدمش ولا يعني هذا المثال هذا. حتى إذا كانت تشتغل ربما عاد تكون محتاجة لقدر من المال، ولكن تجد كتحشم أنها تطلب من زوجها، أو لا والعكس يعني، أو لا العكس. هذه نقطة مهمة بزاف، حيت عندنا عاود واحد المشكل حنايا مع العلاقة ديالنا، حنا المغاربيين، العلاقة مع الفلوس، مع المال. نعم. احنا ما عندناش واحد العلاقه سهله مع المال، هذا خصنا يمكن شي موضوع واحد. نعم. حيت عندنا واحد العلاقه كيسحب لنا المال، ماشي شي حاجه يعني المال بحال كهدف، يعني ان اوبجيكتيف، يعني اون فيناليتي، سي با ان اوتي. اون كروا كو لارجون سي une finalité, c'est pas un outil, c'est une finalité. En fin de compte, c'est un outil. يعني إلا كان بين الراجل والمرأة عايشين ومتفاهمين وصريحين مع بعضياتهم في كل احترام، وهي محتاجة لشي حاجة عارفاه هو ما غيحكمش عليها وهي ما غتحكمش عليه. علاش؟ حيت بعض المرات بزاف ديال الازواج كيسحب لهم المرأة ديالهم عاوتاني كتطلب لهم الفلوس، بحال اللي كتبغي تحكم فيهم، بحال اللي كتستعملهم. الراجل المرأة كيسحب لراسها لا طلبات الفلوس من عند راجلها، راه غتنقص من الأهمية ديالها، من كرامتها، راه بحال اللي كتسعاه. حنا هذه الكلمه كترجع بزاف بين الازواج. انا ما نسعاش، لا، الواحد فينا حنا راه هضرنا عليها شحال من مره ونعاودوها ان شاء الله في الدوره الثانيه مع المديئه. هي الحياه الزوجيه كتاسس بجوج، يعني خاص دائما يكون واحد الاحترام متبادل، خاص واحد الثقه متبادله. ونعرف راسي بان الزوج ديالي ما غيحكمش عليا والزوجه ديالي ما غتحكمش عليا، ولكن خاص باش يكون هذا الشيء، خاص ما تكونش ديك الخجل اللي هضرنا عليه قبيله. S'il y a une timidité, si l'épouse elle est timide, par exemple, elle ne parle pas, elle n'exprime pas, donc elle attend que son mari lui demande quelque chose, lui fasse quelque chose, et elle croit que son mari il sait ce qu'elle veut. Donc elle a été éduquée d'une manière pour ne pas exprimer ses désirs. Ce qui se passe, c'est que lui, il sait pas ce qui se passe dans sa tête, donc il y a un problème qui se passe. فهمتي؟ نعاود نشرح النقطه حيت مهمه جدا. بزاف ديال السيدات كيسحب لهم راسهم بان الزوج ديالهم عارف شنو واقع لهم، وعارف شنو باغيين همايا. هذا غلط، حيت هي دابا يعني خجوله ما كتقدرش تعبر على الاحتياجات ديالها في اي نطاق بالعلاقه، بأي نطاق، كيف ما كان الفلوس، في العلاقات الحميميه، في العلاقات اليوميه، في اي حاجه كتقول مع راسها راه هو فاهمني، الا كان كيبغيني راه عارفني انا خجوله، انا ما نقدرش، انا كنحتارمو ولا كنحتارم، انا بغيته هو يحتارمني، دونك انا ما نقولش، خاصو هو تجي من عنده، هو ما فراسوش كاع، هو ما عارفش واش الواحد كيدخل في الراس الاخر، ما يمكنش. دونك شنو كيوقع؟ هو فين ما كيديرش داكشي اللي بغات هي، كتحس براسها هي بحال اللي ما كيبغيهاش، ما كيتقرب ليهاش، ما كيعطيهاش الوقت. دونك هالمشاكل ديال يعني المشاكل الزوجيه كتبدا ديك الساعات ديال التواصل، يعني حيت هي ما عبراتش على حشمت يعني بين المزوجين، ولكن هذا ماشي الحشمه، هذا الخجل في مصطلحنا. حيت الحشمه مزيانه، الحشمه الواحد كيحشم كنقولوا الحشومه ماشي الحشمه، ربما الحشمه عندها معنى اخر، ولكن الحشومه بالمصطلح ديالنا سي فريمون سي تري امبورطون خديجه. سي فريمون حيت سي ان تروك كو جو فوا tous les jours les couples qui viennent parce que la femme elle croit que son mari ne l'aime pas parce qu'il n'a pas deviné ce qu'elle veut. C'est terrible parce que elle est timide, elle n'arrive pas à lui dire. Peut-être elle veut plus de tendresse de son mari, elle n'arrive pas à le lui dire, lui il est trop occupé, il a la tête ailleurs, il le fait pas. Ce qui se passe, c'est qu'elles se sont pas aimées, et lui il comprend pas pourquoi elle le fuit.
نعم. طيب هذه الحشومة في الحوار والمناقشة أكيد غتكون عندها تداعيات سلبية على مسار الحياة الزوجية. ما هي هذه التداعيات؟ ديال الخجل، عدم التواصل، عدم الثقة. الواحد ما يعني كيكون ما عارفش، يعني بحال جوج الناس غريبين، دوز اترانجي، جوج الناس يعني هما مجوجين ولكن غرباء عن بعض وعايشين في بيت واحد. هما ما عارفينش بعضياتهم شنو كيبغيو، شنو الاحتياجات ديالهم، شنو هما الاحاسيس ديالهم، ما كيعرفوا والو، عايشين وصافي. هما تزوجوا ولكن ما كيتواصلوش، ما كيعبروش على الحقيقه ديال الاحاسيس ديالهم، ولا الحقيقه ديال المشاعر ولا ديال الرغبات ديالهم. كيوليو ديك الرغبات مكبوته. يعني الزوجه كيكون عندها شي حوايج ما كتقدرش تقولهم، دونك ها هي كيبقى عندها داك الشيء كيعمر هذا حتى شي نهار كتطرطق. ولا الراجل حتى هو كيشوف مراته دائما ما كتهدرش ما كتكلمش. يعني في الاول حنا هذه خصني نتكلم عليها، حيت في الاول الراجل كيفاش كيختار المراه فاش غيتزوج، واش غياخذها جريئه ولا غياخذها خجوله؟ كل واحد وقيل على حسب. ولكن اكثريه ديال الرجال، اكثريه بزاف كيقولوا اللهم ناخذ امراه خجوله. علاش؟ يعني حنا ما كنمشيوش الفكره ديال الخجوله، كنمشيو الفكره ديال كتحشم. علاش؟ حيت غتكون الام ديال ولادي وغتعرف تربيهم فهمتيني، ما غتدخلش معايا في شي نقاشات اللي انا يمكن ما بغيتهاش، ما بغيتش في غنى عنها. فهمتي؟ دونك شنو يعني في الاول ها هو كيقدر، يعني ما كنقولش الرجال كلهم ولكن نسبه معينه مهمه، نسبه مهمه كيختاروا على هذا. حيت الامراه الجريئه، الامراه اللي غتقدر تفرض الذاتيه ديالها، بعض المرات لما كانش الراجل يعني كيقدر يتواجه مع هاد الجرأة ديالها ما غيختارش، ما باغيش صداع. عادي، فهمتيني؟ دونك يعني شنو كيوقع؟ ولكن من بعد الزواج شنو كيوقع؟ سي كو ديك المرأة اللي هي دابا كتحشم وغير ساكته، ما كتكلمش معاه، ما كتحاورش معاه، ما كتجيش لعنده، ما كتقربلوش، في الاخر ما كيعجبوش الحال. كيقول واش انا خصني دائما انا اللي نمشي لعندها، انا اللي نقول، انا اللي ناخذ. يعني في كل شيء انا كنقول لك من الكلمه الصغيره حتى العلاقه الحميميه كيعيا. كيقول انا لا، انا خصني حتى انا امراه اللي حتى هي تاخذ المسؤوليه ديالها وحتى هي يكون التبادل ربما في دونك سا سي ان غران بروبليم. C'est-à-dire qu'au début on veut une femme timide parce que effectivement une femme timide dans notre croyance culturelle, une femme timide c'est une femme entre guillemets bien éduquée qui va écouter plus qu'elle va parler. Et donc on préfère pas avoir beaucoup de problèmes, donc on va la choisir plus peut-être, mais pas la majorité, enfin un bon pourcentage quand même. Mais après le mariage, ce qui se passe, c'est qu'on est embêté par cette personne qui ne prend plus d'initiative. Et beaucoup d'hommes, ils en souffrent, ils disent j'en ai marre, moi je veux aussi une femme avec une personnalité qui peut m'aider, qui peut venir vers moi, qui peut exprimer ses envies, ses désirs. Donc هذا المشكل فين وقع، وهذا الشيء كلشي منين؟ من التربية. نعم. طيب ربما قد تجد المرأة أو الرجل عيبا في الطرف الآخر، لكن كيتصابوا بهذا الخجل أو بالحشومة. يعني لازم نحن في هذه المصطلحين اللي ما تحددوش بالمعنى الصحيح. نعم. حاجز، يعني توقف هذه الحشومة حاجز في إصلاح هذا العيب. مثلا المرأة كتشوف واحد العيب في الزوج ديالها والعكس، ولكن كيحشموا يقولوا يصرحوا بهذا المشكل. وفي من غتجيبها؟ اذا في المشكل هنا غتجيبها في راسها. يعني نعم. الواحد حنا علاش دائما كانت او لا حنا خدينا مثال ديال الزوجه ولا الزوج بحال عندنا كلشي بحال حيت انا بعدا طرفين في الموضوع. انا دائما النظره ديالي ديال الحياه الزوجيه ديال المسؤوليه ديال 50% ديال الرجل و50% ديال المراه. انا دائما عندي قد بحال. نعم. يعني الواحد فين كيتزوج كياخذ المسؤوليه ديالو باش ياسس وباش ينجح هذه الحياه الزوجيه. راه خسروها خاسرين بجوج ولا نجحوها ناجحين بجوج. نعم. دونك في هذا المثال اللي عطيتيني دابا انا شفت شي حاجه في الزوج ديالي ولا نعم. الزوجه ديالي وحشمت ولا انا خجلت. نعم. مي حنا في ولكن غير باش نعاودوا نعرفوا بهذه الكلمات. يعني الحشومه حيت عندنا حنا هذه الكلمه وهذا العيب ربما يكون كيأثر على العلاقه الزوجيه.
العيب. نعم، ربما هذا العيب ما غندخلوش في التفاصيل، ولكن ربما هذا العيب يقدر ياثر على العلاقه ككل. خصنا نوضعوا يدنا على على هذه النقطه، حيت علاه دابا كنعاودها باش حيت بزاف الناس يعني غيتخلط لهم هذه الفكره دابا، حيت حنا عندنا في الكلمه ديالنا بعدا تماما والمصطلح ماشي المصطلح الحشمه، يعني حشم يعني كنخلطوها بزاف. نعم. مع الخجل، ولكن الواحد شاف شي حاجه وهذاك الزوج ولا الزوجه ديالي، بالعكس انا لا كنت كنحترم راسي وكنحترمه هو، خصني نوصلها ليه ولا خصني نوصلها ليها. ولكن يعاود النقطه الثانيه اللي مهمه، راه ماشي كيف ما كنقدر نوصلها ليها، كاينه طريقه، كاين طرق. نعم. حيت راه بزاف الناس كيقول لك انا وصلت لها الفكره وانا قلتها لها وغوت عليها وتقلبت التعبير عن ولا هي كتقول لك ما كيكونش مناسب. نو، حيت انا كانسان انا لما تكلمتيش معايا بواحد الطريقه اللي حسيت براسي بانك كتحترميني وغنجاوب معك اكيد، يعني لما حسيتش براسي يعني عاطي الواحد عاطيها القيمه ديالو، عاطيها المكانه ديالو، وكان تواصل معاك بحب، حيت كنبغيك على كنتواصل معاك، ماشي حيت باغا نحكم عليك. راه فرق، حيت بزاف الناس كيخلطوا هذه الفكره بين التحكم في الاخر وبين اننا نربطنا واحد المحبه. اكزاكتومون، حيت بزاف الناس beaucoup de couples mélangent les deux, ils mélangent que quand quelqu'un critique, quand quelqu'un dit quelque chose il n'est pas d'accord d'un comportement quelconque dans le couple, ce qui se passe, c'est que l'autre il le prend comme un jugement, une punition, il est en colère, houjoum. Alors que c'est pas vrai. Si moi, parce que moi je t'aime, c'est parce que j'ai exprimé quelque chose, parce que j'ai exprimé quelque chose que j'ai pas apprécié, mais il y a la manière. Il faut pas que je vienne et que je bouscule l'autre. Je le dis avec respect. Et c'est là où l'autre, Blacks, il me remercie. Merci d'avoir attiré mon attention. ما يبقاش فيا الحال، علاش يبقى فيا الحال؟ ما خاصوش يبقى فيا الحال، بالعكس ناخذ ديك الفكره ونحاول نطورها، نحاول نحاول نلقى الحل. علاش انا قلت لك قبيله؟ حيت الحياه الزوجيه راه كنأسوا احنا بجوجنا طرفين. نعم. وباش كيفاش كنأسوا فين كنجيو نبنيو شي حاجه، مره كنطلعوا حيت عوج، مره نهدموه، ولكن في الاخر غتكون عندنا واحد الدار عندها اسس صحيحه اللي غنقدروا نعيشوا الا صحيح واللي غنقدروا نعيشوا بها يعني سعداء. نعود للخجل. نعم. دكتورة امل، وللحشومه. ربما هذه الحشومه بالمعنى ديالها المتداول في مجتمعاتنا المغاربيه كتشكل واحد الضغط نفسي اكيد، سواء على الزوجه او على الزوج، الامر الذي ينعكس سلبا على رصيد المحبه بينهما ويقلل حظوظ هذه المحبه من التطور. أكيد هذه الضغوطات النفسية ستؤثر على العلاقة الزوجية وعلى الأطفال أيضا إذا كان هناك أطفال. أليس كذلك؟ يعني كتهضر على الحياة الزوجية، لكن هناك واحد خجل كتير مبالغ فيه. أنا أقصد أن أقول الحشومة لأن هي المتداولة، حتى يتم يعني حتى يمكن المستمعين الكرام يمكن يعني عادة ما نجد أن الزوجة تقول أنا كنحشم راجلي، أو لا مثلا رجل إذا كان عنده هذه الحشومة شوية متزايد يقول أنا كنحشم مراتي، ولا ربما في شي ظروف معينة. واش كيأثر على الأطفال؟ كيأثر عليها، حيت الأطفال غيديروا بحالهم، حيت الطفل كيفاش كيكبر، منين كيتعلم الطفل كيف ما كان الطفل ملي كيكون صغير كيتربى كيكبر على حسب النظره اللي كيدير الاب ديالو الام ديالو، العلاقه ديالهم اكثريه، يعني كياخذ هذيك كمثال. نعم، فهمتيني؟ دونك لا شاف الاب حنا مازال حنا اليوم عندنا بحال دابا نقدروا نقولوا من التقاليد، بحال دابا في التقاليد ديالنا بعض المرات كاين مازال اليوم في التقاليد ديالنا في شي عائلات بحال دابا الزوجات يعني السيدات ياكلوا بوحدهم والرجال بوحدهم. نعم. حنا كنقولوا هذه كيقول هما في الاعتقادات ديالهم اوكي الحشمه خاص السيدات بوحدهم والرجال بوحدهم. فهمتيني؟ دونك كاين شي حنا عندنا شي تقاليد ولا عادات يعني لا كانوا متفقين عليها وهذاك الشيء عائلي، علاش لا؟ ولكن حنا كنهضروا على الراجل والمراه فين كيكونوا بجوجهم بوحدهم، يعني كيتكلموا بحال دابا على المشاكل اليوميه، كيتكلموا على الاحتياجات ديالهم، يمكن غا بيناتهم في العلاقات الحميميه بيناتهم. حنا على هذا الشيء اللي كنهضروا، يعني تما ما خاش يكون الخجل. نعم، فهمتيني؟ تما ما خاش يكون ديك التفريق
ديك الحائط بيناتهم، حاجز بيناتهم، فهمتيني. خاصنا ما نبقاوش نخلطوا ديك الفكره بان انا كنحترمك دونك كنحشم منك. سي با سا. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. اكثريه بين الرجل والمراه ديالو، فهمتيني. دونك هما راه تزوجوا، حيت حنا يعني في الاول ديال الحياه الزوجيه. دابا جوج الناس اختاروا بعضياتهم وغيتزوجوا. شنو كيوقع؟ هما قبل ما كانوش كيتعارفوا، يعني اول مره غيعيشوا بجوجهم تحت سقف واحد. يعني لابد عادي خديجه، عادي في الاول يكون واحد الخجل. حيت كنكون غنعيش مع واحد السيد ولا مع واحد تفرض الظروف، هذيك الظروف تفرض داك الخجل، الظروف وحيت واحد ليكسبيريونس، واحد التجربه جديده. يعني انا مع واحد الانسان ما عمري ما عشت معاه، وواحد الانسانه حتى هي ما عمري ما عشت معها. دونك اش كيوقع؟ سي كو في الاول عادي يكون هناك واحد الخجل، لا بد، ولكن خاصهم بجوج يكونوا واعيين بان ديك الخجل خاصهم يتحداوه. دونك وكاين واحد الطرق باش نتحداو هذا الخجل. في متناول جميع هذه الطرق؟ نعم، في متناول الجميع نقدروا نتكلموا عليها. دونك باش نتحداو هذا الخجل ونقدر نتواصل مع الزوج ولا مع الزوجه ديالي وانا ما كاين حتى مشكل، بكل حشمه. الحشمه راه بوحدها، من الخجل ما خاصوش. الخجل راه كيخرج على شحال من واحد في الحياه ديالو. لا كانت في الحياه العمليه هل يمكن ان يؤدي الى الطلاق؟ لك واحد منهم ما عجبوش ديك الحاله. طلاق عاطفي ربما، طلاق عاطفي ولا طلاق الصمت ديك. نعم. يعني لا يكون هناك واحد انفصال بيناتهم. نعم.